كنت طفلة عندي شعبية، كل الناس في الخان كانوا بيحبوني. حبيت الخان، حبيت أهله الغلابة الطيبين، أهله اللي اعتبرتهم أهلي أكتر من أهلي اللي دمي من دمهم. كل سنة كانت بتعدي عليا كنت بحب أمي أكتر، وكنت بقدر اللي عملته وبتعمله عشاني أكتر وأكتر. أمي ما كانتش بالنسبة لي أم، كانت بالنسبة لي الحياة. كنت مهونة عليها كل حاجة حصلت لها وبتحصل لها. كانت بتخاف عليا قوي من أهلي عشان عارفاهم كويس، وعارفة إنهم بيكرهوني من وأنا لسه في بطنها، بس عمرها ما كانت بتنقلي الخوف والكره اللي عايشين وسطيه. كانت دايما بتخليني أحلم. مع أمي رحت الأوبرا، اتفرجت على المسرح، وسمعت مزيكا وقريت كتب. وأول مرة في حياتي أروح مع أمي فاشن شو، سألتها: مين دي يا ماما؟ دي صاحبتي يا حبيبتي، كانت بتدرس معايا فاشن في باريس. هي كملت وانا لا، بس كان حلم اوصل للي هي وصلت له. طب وانت حلمك ايه دلوقتي؟ حلم اني احقق لك حلمك بدل حلمي اللي مات واتدفن في الخان. حلم اني احقق فيكي اللي ما قدرتش احققه في نفسي. حلم انك تعيشي العيشة اللي ما عشتهاش وتشوفي الدنيا اللي ما شفتهاش. ومن اليوم ده اللي بعتبره من أحلى أيام حياتي قررت أحارب عشان أحقق حلمي وحلمها، مش عشان اتبهرت بالعرض والمودلز والأوت كوتور، لأ، عشان كلامها لمسني وأثر فيا.